مشاهدينا الأعزاء، أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامجنا. ضيفنا لليوم ضيف هز الرأي العام، هز كل الأردن أكلته بالحكي طبعا. تبل الكسيح، أهلا وسهلا فيك. أهلا. من الآخر وبدون لف ودوران، فيش حدا قابلته عجبه هالمتبل. الطعمة مش الطعمة المتعودين عليها. أنا بس اليوم يعني بتعترف. طيب خلينا نروح نشوف شو حكوا الناس ونرجع لك. والله ما حبيته، حتى أولادي ما حبوه. مش زي تبع البيت. طعم البتنجان ما كان واضح معي. هذا مش الكسيح. يعني تفضل تفضل، أنا وين أودي وجهي من الناس بسببك؟ سيدي حقكم علينا، إحنا رجعنا لكم بطعم أطيب، الطعم اللي بتحبوها كلكم. طعم البتنجان واضح من أول لقمة، والطحينية مزبوطة على القد. متبل البيت بعد اليوم صار اسمه كسيح. طيب ماشي، حمشي معك، خلينا ندوق. طعم هذا والنكهة المتشهي، ابدعت، بيضت وجهنا. مش كل من عاد معتذرا بنعطى فرصة، بس المتبل قوام، نكهة، طعم، جودة، عن جد اشي تكتكة. تبل، ها والله هيك انت بتبيض الوجه، طعم مرتب وفخم، ها هيك انت بترفع الراس. حي جمهورك.